شوفوا يا شباب، اليوم اكتشفت هذا ال glitch وانا عم العب تدريب، واللي بده شرح ال glitch يتابعني. بكره راح انزل فيديو كيف تسوي ال glitch.